السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. سبحان الله. صوت غرب مدينة زنزبار. تسمع فيه ولا؟ على قرب البحر. سبحان الله. شايف الصوت هذا بين زلطن وراس جدير، بين زلطن وراس جدير قرب مدينة بكمناش. سبحان الله. صوت الحوت الازرق امبارح في ليبيا والجزائر، واليوم في الضبعه 19/12 بحار الضبعه الساعه 4:30 بعد العصر. التاريخ 19/12. طبعا الصوت هذا انسمع في منطقة سمنة. توبوا لله ويكي يشبع فيكم شوي على أذان الفجر.